المهم السلام عليكم، تحية لكاع الجنود ديال هيرو هيرو. خوتي اليوم كنت واعدتكم باللي غنعطيكم واحد الطريقة باش غادي نتفاداو كاملين التدخين. واخا الحمد لله عمري ما كميت، وكنتمنى كاع الجنود ان شاء الله حتى واحد ما يبقى يكمي وحتى واحد، حيتاش كما كنقولوا هيرو هيرو عائلتنا الثانية. راه انا ما كنبغي حتى واحد في عائلتي يكمي، كما ما غنبغيكمش كاملين نتوما خوتي وعائلتي كاملين ما غنبغيكمش تكميو. المهم الدراري الطريقة راه ساهله، والطريقة الاولى قبل من هاد الطريقة هادي هي العزيمة. خاص كل واحد الدراري تكون عنده العزيمة، حيت الا ما كانت عندك العزيمة الدراري ما غديرش هاد الطريقة. المهم بداو في الطريقة، ما نطولش عليكم. الطريقة الدراري ما كتحتاج والو، كتحتاج هاد القرعة هادي، ماشي بالضروري هاد القرعة، انا ديال القرعة اللي لقيت وريتكم بها. كتحتاج قرعه وكتحتاج داك الكارو اللي كتكمي نتاعك. المهم غنقول لكم ما نطولش عليكم خوش، غيولي اي واحد فيكم فما يكمي شي كارو يشد القرعة. هانتوما انا راه اليوم ما شديتش، غير جمعت شي بوينتات من الزنقة غير باش نوريكم. هانتوما الدراري هاد الوسخ هذا فما تكميه، ماشي تمشي تقلب من الزنقة تجمعو، خاص داكشي تكون يلاه كميتي الدراري. فما يكمي شي واحد فيكم الدراري شي كارو، يشد البوينته ديال داك الكارو اللي كما ويلوحها في القرعة ويسد عليها، يسد عليه مزيان. يكمي كارو اخر عاوتاني البوينته ديالو يشدها يلوحها في القرعة، واخا تعرف ديك القرعة تبقى تخرجها معاك، يشدها يلوحها في ديك القرعة ويسد على ديك القرعة مزيان. تيجمع واحد الحد من البوينتات بحال هكا، يجمع واحد الحد من البوينتات. ملي غتجمع اخويا داك الحد من البوينتات وفما تكميه لوح، سد عليه، سد على القرعة مزيان وخزنها. تكمي لوح في القرعة وسد عليها مزيان خزنها. ايجي واحد النهار الدراري غتكون عمر شي واحد النص في القرعة ولا شحال، فيق الصباح بكري ما تكمي ما دير والو، سير الحمام، سير الحمام غتغسل عظامك، حيت اي واحد كيكمي كيكون لحمو فيه ريحه الكارو. غتمشي للحمام غتحيد من الجسم ديالك ديك ريحه الكارو، وجي مني تجي تشرب نص سيطرو ديال الحليب. السيطرو ديال الحليب الدراري ما غاليش، راه صحتك هي الاولى. غتشرب داك نص سيطرو ديال الحليب، من ورا ديك نص سيطرو ديال الحليب مني تشربو حل ديك القرعة اللي انت معمرها بالبوينتات وخشيها في نيفك. غادي تخشيها في نيفك تيق بيا اخويا، غادي داكشي اللي غادي تردو عمرك ما شتيه، غترد كاع داك الوسخ اللي لداخل ديالك، وتيق بيا من وراه غتولي غير تشم ريحه الكارو، عمرك غادي تقرب ليه، غادي تولي تشم ريحه الكارو ترد، يعني غيولي عندك الكارو شي حاجة صعيبة انك تعاود توصل لها. وكنتمنى الدراري هذا ال message يوصل، كنتمنى من اليوم هيرو هيرو كاملة، واي واحد كتعرفوه حتى واحد ما بغينا يبقى يكمل الدراري، حيت هادشي راه كيضيع لك فلوسك وكيضيع لك مصلحتك، ومن هنا لقدام راه غادي يخسر لك صحتك. السلام عليكم.